الرسول اللي تقدم ملايين البرية، هذا والله عز نفسي من ملاوي كل زله. عزتي للي جهل قول الحقيقة ثمن بيه، عزتي للي جهل قول الحقيقة ثمن بيه. عندي اني عايش في عالم ما فيه خله، عالم افكار الغرابة والحروف الابجدية، شايل شيء في ذهني ما حد يقدر يشله، يعني حاجة ما لها عينه وموجة عالمية. اترك قول الغرابة لان صدري ما يتله، غير ذكر الصاحب اللي كل وقفاته حمي.